السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوف واحد لا فونكسيون اخرى اللي ما كايناش في برنامج لاب وهي فونكسيون طونجونت. نكتبو مثلا اكريغ سينوس دو 5 كاينة، اي سينوس كوسينوس كاينين. اوكي، كوسينوس كاينة. طونجونت، طونجونت مثلا ولا طونجونت ما عرفت. اوكي، طونجونت ما كايناش. اوكي، ما هادي ما كايناش. دونك غادي نجيو حنا هادي الا مشينا نديرو غادي يعطيك ايرور. اوكي، جو نكومبرون با سات انونسي، ما عرفتش هادي فين، ما عرفتش فين كاين هاد الانونسي. اوكي، غادي نجيو حنا غادي نقادوها نسميوها طونجونت. طونجونت ديال واحد الرقم، مثلا يدخل واحد الرقم، وكنعرفو بان الطونجونت سميناها طونجونت. دونك غادي نرجعو يساوي لينا هو سينوس دو ديفيزي سور كوسينوس دو ورجع اوكي. دونك غادي نشوفو هنايا الا درنا دابا اكريغ طونجونت. هاد الطونجونت هادا راه مكاينش في برنامج لاب، حنا دابا اللي قادينها. اوكي، دونك طونجونت دو 4، طونجونت دو 4 هي هاد الرقم هذا اللي عطا لينا. دونك آه اوكي هذا بالراديان اوكي، حيت هذا كيكتب بالسينوس هادي بالراديان. اوكي، دونك طونجونت دو 4 هو 1.15. هادشي هاد الرقم هذا. دونك صافي، ها هي اكسبونسيال طونجونت. دابا حنا غادي نقادو واحد الحاجه اخرى، واحد الحاجه نقادوها بعدا غادي نديرو لها اكسبورتي ونسميوها طونجونت، بمعنى باش الا بغيناها مره اخرى نعيطو ليها نسميوها نسميوها طونجونت ونكتبو هنا طونجونت. اوكي صافي، هي دابا كاينه في ديك البلاصه. نجيو تاني هنايا ونقادو واحد لا فونكسيون اخرى، بمعنى هاديك السينوس اكريغ سينوس دو 4 كيعطي لينا بالراديان ياك. حنا بغينا نديرو واحد لا فونكسيون اخرى يحسب لينا بالدوغري، لا طونجونت حتى الطونجونت تاهي. اوكي، غادي نديرو هنايا نسميوها سين دوغري. اوكي، وغادي ندخلو هنايا وغادي ندخلو يساوي هو سينوس ديال ديك فوا بي ديفيزي على 180. صافي، هادي هي دابا تحولات للدوغري. اوكي، الا بغيتي تحول للدوغري كتضرب هاد الرقم هذا في بي ديفيزي سوغ 180. دونك هي سين دوغري. نقادو عاوتاني وحده ديال كوسينوس الدوغري، كوسينوس بالدوغري. اوكي، غادي ندخلو ونديرو هنايا يساوي لينا هي كوسينوس دو فوا، بمعنى غادي تشد القيمة ديال هي كوسينوس دو فوا بي هي 3.14. هداك الشي عرفتوه، مقسومة على 180. اوكي، و غادي نقادو دابا ديال طونجونت. اوكي، طونجونت الدوغري، طونجونت الدوغري. دونك كيف ما كتعرفوا بان طونجونت دوغري دابا ساهله. دونك غادي ديرو انايا غادي دير يساوي هي طونجونت دو كوا دو 3 دو بي لا دو فوا بي ديفيزي سور 180. صافي، حنا قادينا طونجونت الدوغري. عندنا طونجونت اكسبونسي وسينوس الدوغري وكوسينوس الدوغري وطونجونت الدوغري. غادي نشوفو دابا الا عيطنا على écrire tangente degré du 5 عطيك 0.0. هذا الرقم هذا هو هذاك 0.08. وايضا السينوس الدوغري، الا بغيتي دير السينوس الدوغري ديال هذا الرقم هذا غادي يعطيه لك 0.087، بحال تقريبا بحال هذاك. وكوسينوس
كوسينوس الدوغري و 0,0 0,999. وي سي تري بيان، هو هذاك صحيح، عندنا داكشي صحيح. دونك درنا امبورت لهذا، غادي نديرو امبورت حتى لهذا. اكسبورت غادي نديرو نسميوها سينوس دي. سينوس دي ها هو عندنا سينوس دي هنا، نسميوها عاوتاني هنا اكسبورتي، ونديرو لها كوسينوس دو دوغري، ونحطو هنايا الوقت فين نبغيوها نعيطو ليها. اوكي ونولي وهنايا نديرو اكسبورت عاوتاني كوسينوس دوغري. عندنا كوسينوس درنا طونجونت، غادي نديرو دابا طونجونت دوغري، طونجونت دو دوغري. دونك صافي، دابا كل مره بغينا شي فونكسيون نحسبو بها شي مره ولا شي حاجه، كنديرها امبورتي من هاد البلاصه، من هذيك البلاصه، كيف ما شفنا في ديال الاكسبونونسيال، وكنخدمو بها بلا ما عاوتاني ما نكتبو السينوس صافي. كتمشي كدير لها امبورتي بحال داك الاول وصافي، ها هي خدمات مزيان. اوكي دونك هادشي هو اللي كاين دابا، ونشوفكم مرة قادمة ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى